يقول طبيت بستانا على ويه مثمرة، وما نقطف الا المرتوي لطاب. حي المثايل يوم هاجت قريحتي، امثال يكسيها العجب جلباب. لا صغت كلمة صابت الناس بالطرب، وما تطرب الكلمة بدون اسباب. فكرت في زين الطبايع وشينها، والله تعالى الهادي الوهاب. ترى اللي طبعه شين في اللين والقسا، ما يغيره واعظ ولا مشعاب. مهما تطبع ما يخلي طبيعته، والطبع قد قال المثل غلاب. والطيب قبله طيب عرق من الظفر، والذيب من صلبه يجيب ذياب. والخبث قبله خبث عرق من الردى، والكلب يرث من وراه كلاب. تكرمون لا تامن اسهوم التهايم من الثعل، والصد والجحده من الاحباب. ولا تامن السبه من اللي نفعتهم، والظلم والمنة من الاقراب. ولا تصدق دموع الندامة من العدو، والحلف والضحكه من الكذاب. ولا تكذب الريبة اللي يرف برقها، والعارف الصافي من الاصحاب.